السلام عليكم وحياكم الله جميعا، وكل عام وأنتم بألف خير. اليوم الرابع من عيد الأضحى المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. إخوان، الواتساب جدا مضغوط، فسامحوني إني تأخرت في الرد على بعض إخواننا، يعني أكثر من 1500 رسالة. والله إنه الواتس خلاص سكر دماغه، ما عاد يستوعب. اللي حابب أوضح لكم إياه وأحكيه باختصار شديد كثير، الناس اللي عم تسأل على الشقق المفروشة أو السيارات السياحية. الشقق المفروشة في عندنا 1+1، 2+1، 3+1، و4+1. هدول كلهم متواجدين عندنا في ولاية بورصة في مواقع مختلفة. يعني في عندنا بجوروكلي، وفي عندنا بتشيكرجا، وفي عندنا بالفومرة، وفي عندنا بالتوكي. هذا الأمر عائد لكم وين بتحبوا تقيموا، وطبعا كل شقة على حسب سعرها. الشيء الثاني، إذا أنتم حابين تاخذوا أسعار ما في أي مشكلة، جاهزين وإن شاء الله نساعدكم بهذا الأمر. لكن لما أنت تبعت لي رسالة، حاول تكون الرسالة فيها مضمون الشيء اللي بدك تسأل عليه. يعني مثلا احكي لي أنا بدي شقة غرفتين وصالة ل6 أشخاص، أو غرفتين وصالة ل4 أشخاص، تكون بتاريخ مثلا 1/8 ل20/8. يعني أهم شيء تحدد لي نوع الشقة اللي بدك إياها، تحدد لي عدد الأشخاص، وتحدد لي التاريخ، وتحدد لي عدد الأيام. عدد الأيام جدا مهم. على هالأساس أقول لك أنه أنا الشقة فاضية ولا مليانة، أو إذا عندي خيارات ثانية أحكي لك إياها، وبعدين ببعث لك تصوير تبع الشقة علشان أقدر رد على أكبر عدد من الرسائل. هذا كان موضوع الشقق. أما موضوع السيارات كمان نفس الأمر. أنت بدك سيارة صغيرة ولا سيارة كبيرة؟ سيارة تاخذ 3 أشخاص أو 4 أشخاص مع السائق 5، أو سيارة VIP تكون كبيرة تاخذ 6 أشخاص أو 7 أشخاص أو 8 أشخاص، أو السيارة اللي بتاخذ 15 شخص. نفس الترتيب، تحكي لي عدد الأشخاص، تحكي لي عدد الأيام، تحكي لي التاريخ من إلى، أو تحدد التاريخ. أنا راح أجي ب1/8، بدي سيارة تضل معي 15 يوم. ال 15 يوم مثلا تقول لي أنا شاملة من المطار فلان، يعني صبيحة أو اسطنبول، إلى ولاية بورصة، تضل معي السيارة، وثاني يوم تضل معي لمدة 15 يوم أو 10 أيام أو 3 أيام، اللي هو تحدد لي عدد الأشخاص عشان أنا أحدد لك كبر السيارة، تاخذ 15 شخص، تاخذ 13 شخص، تاخذ 6 أشخاص وإلى آخره. الأمر المهم كثير في سؤال السيارة، تحدد لي مسار السيارة وين بدها تروح. يعني أنا ما فيني أعطيك سيارة بسعر وتقعد تلف فيها بأماكن مختلفة. طبعا السيارات المتوفرة عندنا كلها مع سائق، سيارات بدون سائق مش متوفرة. السيارة اللي بدك إياها إن كان داخل اسطنبول الأوروبي، القسم الأوروبي لها سعر، الآسيوي لها سعر، إزميت لها سعر، كوجيلي لها سعر، يالوا، بورصة، هذول كلياتهم إن شاء الله متوفرة عندنا الخدمة فيهم. فيا ريت كمان هي الأمور تحددها بالرسالة عشان إن شاء الله نعطيك أسعار ما تأخذها في أماكن ثانية. آسف على الإطالة، هذا محتوى الفيديو بشكل سريع. مرة ثانية كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله بنشوفكم بيناتنا عن قريب. كنت معكم أنا وائل دبش من قناة مستشار بورصة، حياكم الله جميعا.